ليش أنا؟ مين أنت؟ وين كنت؟ ليش عم تطلع فيي هيك؟ أنا مش من عالمك. كان لازم تحسبي خطوتي 1000 مرة قبل ما تخطيها، لأني ما رح أسمح لك. وين ما رحتي رح لاقيكي. عروس بيروت.